عصابات طائرة تهاجم البريطانيين في الشوارع، ما قصتها؟ صحيفة ديلي ستار البريطانية نقلت نداء استغاثة سكان وسياح مدينة ليفربول بسبب هجمات شرسة من طيور النورس والتي وصلت إلى اسكتلندا، حيث تنقض على المارة من أجل الحصول على الطعام. السلطات المحلية أطلقت على هذا النوع من الطيور اسم عصابات XL غالي نسبة إلى عصابة أمريكية من قطاع الطرق. فطيور النورس تتجول في الشوارع بحثاً عن أي فريسة لتضرب بمناقيرها أي مكان يمكن أن تحصل من خلاله على الطعام ولو كان زجاج سيارة. حتى وصفها أحد السكان البريطانيين بأكبر تهديد أمني في سماء بريطانيا.